فراشة على غصن ميال، ورقة ندى الورد تعانق القوافي بشفافية عارمة. هذا ما جاء به دلو الحسناوي، فلنستمع إليه. طفح غيظ ابو فاضل واعتنى الماي، ويعلم كان يم المشرع آلاف، أقبل على الفرات وصاروا صفوف، كل ظنهم يرد عن عنوته يخاف. عفوا شلون ظنوا قنعوا شلون يرد عباس عنهم لا شن الشاف. عباس المنية تهاب طرواه، إذا رايدنا وصفة تضيع الأوصاف. يم جيش آل أمية يصير سجيل، عكس يم الخيام يصير شفاف. يم زينب فراشه بغصن ميال، الندى بقد ما رقيق بحده يصطاف. لكن من يصول او يقصد الجيش يمر عرقه بسيفه مرة الحاف. عباس ونعم شو تقول معناه، غيره ومرجله وبالضيج عراف. من يختاس سيفه يحصد ارقاب، يتعنى الجمع من كل الاطراف. بغيرة علي وبي عزم الحسين، وبي مجتمع غيرة كل الاشراف، وبي مجتمع غيرة كل الاشراف. ثم ركب الفخر سحابة المجد يوم الغاضرية ليرتقي الجود العلا. وحق جفينك ونحرك وجودك واجب كان بالحومة، وجودك فخر انت يا ابو فاضل، وجودك صعد للغيم يوم الغاضريه، صعد للغيم يوم الغاضريه.